بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'objectif de cette vidéo est de découvrir et utiliser les outils de dessin. Bien sûr, كيف العادة par la pratique. لهنايا ماناش باش نستحقوا باش نحلوا image. احنا اللي باش نصنعوا image. Donc باش نستخدم new. هنايا النايم نحط فيه اسم الإيماج اللي نحب عليها، نجم نسميها تيست ولا ديسان ولا كيما تحبوا. لهنايا ثم دي ديمونسيون معينين نجم نختاروا منهم، سينو نجم نختار انايا كيف ما نحب. الويدث والهاي نجم نبدلهم حسب دي بارامتر بالبيكسل بالانش بالسنتيمتر اتسيتيرا. وعندي الريزولوشن نجم نختار زادا بيكسلز بير انش والا بيكسلز بير سنتيمتر. المود دو كولور نجم نختار الار جي بي ولا غراي ولا سي ام اي اتسيتيرا. ونجم زادا نختار على قداش من بيت باش يخدم. دونك لهنايا نجمو تشوفوا اللي مثلا التايم تاع ليماج 4.6 كيف نبدله 16 بيت باش يولي 9 اي بيان سور كيف نبدلها 32 باش يزيد يكبر. باش نخدمو على ايماج سامبل دونك نختار لو مينيموم. والباك جراوند باش نلقى فيه يا اما باش يكون بلون يا اما نجم نختار انايا الكولور نحب عليه كيف ما نحب يا اما ينجم يكون ترانسبارون. بيان سور فما دي بارامتر ادفانسد مي ماناش باش نستحقوا لهم باش نخلو هكا. اوكي alors l'outil de dessin اللي موجود في الفوتوشوب هو l'outil بلو. هذا بيان سور كيف العاده كيف ننزل عليه بالدروات تطلع لي l'ensemble des outils اللي معاه. فما البين تول l'outil بلو. فما زادا الفري فورم بين تول اللي هو l'outil بلوم ليبر. فما الاد انكر بوينت تول permet d'ajouter un point d'ancrage. هذه تسمح لي باش نفسخ un point d'ancrage et le convert point tool تسمح لي باش نعمل des conversions des points. donc باش نجربوا البين تول. donc باش نجي نعمل supposons بين تول تسمح لي باش نعمل des dessins ولا des images sous des formes simples avec des simples clics. يعني باش نزلت لهنايا نجم ننزل لهنا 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 اي فوالا باش يولي عندي بريسك كيما الريكتانجل. اذا كان نحب نعمل دي فورم جيومتريك صحاح نجم نستخدم الجري. دونك باش نمشي لفيو شو عندي لهنايا الجريد. دونك باش تعطيني نجم نصور بالضبط. فوالا نجم نتبع الجريد لهنا اي فوالا كيف نخبيها. تشوفوا اللي هي باش تعطيني ريكتانجل كامل. اون بليس زادا فما دي بارامتر تنجمو تستخدموهم. نجم نعمل سيركل بيان سور راني نجم ننزل على هدايا باش نختار لي ديمونسيون تاعها فيكس دو سايز. نجم زادا نستخدم لي زوتي هذوما. دونك كيف نستخدم هدايا مثلا باش يعطيها لي اون رومبليساج. هدايا نجم يكون نوار دونك باش نعمل مثلا سيركل. كيف ما نجم نستخدم لوتي اللي قلنا عليها اللي هي البلوم ونعمل انا الريكتانجل نتاعي مثلا. بيان سور وين ما نحط بوا باش تتبدل حاجات. فوالا فما دي زوتر اوتي بخلاف لي ريكتانجل بخلاف البلوم لهنايا. فما زادا نجم نعمل دي ليني وفما دي فورم ليبر موجودين بار ديفو نجم نختارهم كيما هذوما. دونك كيف ننزل على هذه يعطيني لي شيب وهنايا نجم نختار نحب عليه. اذا كان انا عامل نزل على هذه باش تعطيني دي فورم بلان في الوسط. اذا كان باش ننزل على هذه باش يعطيني الكونتور هكا. هذا فيما يخص البلوم. دونك قلنا اللي البلوم يسمح لي باش نعمل دي فورم افيك دي سامبل كليك. فما
الفري فورم هذايا بان تول يسمح لي باش نعمل دي زوتي دي فورما ليبر، معناها كيما البان تول، اما هنايا باش نكون ليبر اكثر في الديسان تاعي، نجم نعمل كيف ما نحب. اكزامبل نجم نخرج نتحكم فيها كيف ما نحب، اي بيان سور دوبل كليك باش نرجع للإيطا انيسيال. نفس الشيء اذا كان باش نستخدم هذه السامبل شيب لاير باش يعطيها لي على اساس اللي هي كومبلي. باش نرجع نستخدم بنسول باش نعمل فورما فارغة، مثلا. ولهنايا عندي زادا اد الانشر، دونك نجم نزيد بوان دانكراج. لو بوان دانكراج تسمح لي باش نتحكم في البلايص هذيا، البلاصه اللي نزيد فيها البوان دانكراج تسمح لي باش نتحكم فيها. كان تلاحظوا لهنايا فما ليني طونجونت على البلاصه اللي قاعده نخدم عليها، باش نزيد نعمل هنا مثلا. دونك البوان هذه تعتبر هي البوان تاع لونكراج. احنا توا زدنا بوان دونكراج، مي وقت اللي نعمل عليها الموديفيكاسيون نورمالمون باش تعتبر البوان دانفليكسيون، خاطر باش تسمح لي نعمل دي موديفيكاسيون ولا دي ديفورماسيون. اي فوالا مثلا هيك. سيبوزون نحب نفسخ بوان دانكراج، نجم ننزل على هذه ديليت اي ننزل على هذه فوالا باش يرجعها كيف ما كانت. فما زاده هذه الكونفرت بوينت تول تسمح لي باش نعمل دي كونفرسيون في الدي بوان. دونك كي ننزل على بوان معينه نجم نعمل فيها موديفيكاسيون. هذه تسمى كما قلنا البوان دانفليكسيون، وهذه تسمى البوان دانكراج على خاطرها محابسه ما تتحركش، دونك نجم نتحكم فيها. اي فوالا. لهنا تنجموا تعملوا لي شيب ولا لي فورم اللي تحبوا عليهم، بيان سور تنجموا تستخدموا دي فورم موجودين بار ديفو وتبدلوا عليهم كيف ما هذا. فما بليزيور فورم، ولهنا تنجم تعمل لي موديفيكاسيون. نجم نزيد انجر لهنا ولهنا، ونجم زادا نتحكم فيها. اتسيتيرا. دونك هذايا هما لي زوتي نتاع دو ديسان اللي موجودين في الفوتوشوب. بيان سور تنجموا تستخدموا لي زوتي هذوما دو سيليكسيون وتعملوا منهم دي كوبي، زاد يسمحوا لكم باش تعملوا دي زيماج ولا دي فورم بريديفيني كيما تحبوا. دونك هذا البرانسيب اللي حاجتنا بيه بور لو مومون. جربوا، حاولوا تجربوا لو ماكسيموم. نجموا تعملوا دي شيما تري كومبلكس باللي زوتي هذوما. نجم نوريكم ان نجمو نعملو ميم دي شيما كومبلكس. باغ اكزومبل باش نحل ايماج نوريها لكم. دونك نجم هي نورمالمون موجوده لهنايا. دونك اوتي ديسان اكزارسيس 2. هذه ليماج هذه مثلا تنجمو تصنعوها افيك لونكر، افيك لي بوان دونكر، افيك البلوم والليبر. تنجمو تصنعو
وتحركوا لي فورما كيف ما تحبوا etc. فما دي زوتر اوتي مهمين برشا في الديسان في الفوتوشوب اللي هما البنسل والبراش تول. فما شكون يعتبر البراش تول سورتو تبع الكولورياج مش تبع الديسان، يعني نجم نستخدموها في الديسان هي والبنسل. دونك باش نجرب البنسل. دونك لهنايا البنسل يسمح لي باش نعمل دي فورم ليبر كيما تحبوا. etc. نجم بيان سور نتبع بيه حتى الشيما تاع الوزو اللي عندي لهنايا. زادا فما بيان سور هذايا الكل تنجمو تتحكموا فيهم كالعادة. عندنا زادا البراش تول نجم نتحكم في الديامتر نتاعها. نكبر ونصغر كيف ما نحب. دونك لوتي الاخير هذايا تبع الكولورياج خاطر ينجم يسمح لك باش تعمل رومبلاسمون دي كولور. وزادا فما في البراش تول فما تنجموا تستخدموا دي زوتر فورما بور الكولورياج. نشوفوهم ان شاء الله او فيور ميزور وقت اللي نعودوا حاجتنا باش نعملوا الكولورياج. دونك هذا فيما يخص لي زوتي دو ديسان اون فوتوشوب. دونك ان شاء الله راكم استفدتوا وفهمتوهم. كالعاده ننصحكم انكم تجربوا plusieurs fois pour les maîtriser. Merci pour vous et à la prochaine.